بكم في فاميلتنا، مرحبا بالحاضرين ومرحبا بالعائلات. جيتكم كالعادة بالقفه فيها 100 مليون هديه من طرف موبيل. مرحبا بعائله السطا. عتيقه مرحبا بك. الله يسلمك. Alors منين جيتينا عتيقه؟ من شراقه. شراقه من العاصمة. نعم. قدمينا العائلة. Bon محمد راجل اختي. واش راك محمد؟ لاباس بخير. مرحبا. مرحبا بك. السلام عليكم. Voilà سامية c'est ma sœur jumelle. اه Oui. توام. Oui. Ça ماشي تاع الصح. Non. Voilà. Ça va سامية؟ Ça va, merci. Voilà نوال بنت خالي. واش راكي نوال؟ Voilà et اميره c'est ma petite sœur. اه اختك الصغيرة. غيرها. Voilà هي الاخرانية. مرحبا بك. الله يسلمك. Voilà. جيتوا باش تربحوا Oui. 100 مليون هامليك، تقدروا لهم هذوما؟ ان شاء الله. ان شاء الله. إيه، هاي يبانوا برك واعرين هما والو، surtout عماو هذيك الخطرة جازوا قدام 100 مليون هكذا. اه dommage. عتيقه جبتي لي هديه ولا؟ Bien جبتي؟ sûr، جبت لك شمعة إيه، باش الله تضوي يضوي علينا وعلى الجزائر ان شاء الله. وخضر اللهم. Voilà. الله ينور ياماتك. آمين يا وبالربح رب. ان شاء الله. إن شاء عتيقه الله، ومرحبا إن شاء الله. بكم عائلة السطا. ميرسي. عائلة قارة مرة ثانية معولين، قال لك ندم يا واش جوزتو ريفيزيتو وجدتوا روحكم؟ درنا tactique. تكتيك واحدة اخرى. de jeu. دخله واحدة اخرى مراد. جديدة. عاود قدم لنا العائلة. شكون موفق؟ موفق وليد خالي. واش راك سي موفق؟ Fort زعما موفق. معليش. محمد رياض. ايه عليه. محمد رياض واش يكون؟ محمد رياض وليد خالي. او يغيس ها؟ Toujours. غيس قبل ما تغيس ولا قياس بعد الغياس يا سي مراد. هيا. سعيد وليد خالتي. واش راك سي سعيد؟ Ça va bien؟ لاباس؟ باس رياض وليد خالتي. واش راك رياض؟ Bien، راكم واجدين؟ Bien واجدين واجدين. هذوما بانوني ها بانوني ها مراد عتيقة. الرزمة الأولى تاع الأسئلة. Bien sûr انتم ربحتوا هذيك الخطرة 3 ملايين و520 الف. Oui. يا اخي ما غلطتش. Oui. Alors واش تخدمي يا عتيقة؟ Je suis maintenant femme au foyer. مرا عندك دراري؟ Non. اه قاعدة في الدار. Ça fait طيابات presque une année ملي تزوجت. اه مبروك Voilà, عليك. je vais partir en France prochainement. راك لفرنسا؟ Oui. إما لا. Le 30 ان شاء الله. اه إيه، ربي يسهل. إن شاء الله. وين في فرنسا ما مدينة؟ Je suis à Blois, entre Orléans et Tours. ايه Voilà. تسمى راهي كيف في le nord. في le nord في Voilà. الشمال. Eh ben تروحي تخدمي تعيشي. Je vais m'installer là-bas. Très bien، عندك الكواغط؟ Oui. ايه très bien. مراد؟ مراد. انت يا ما زلت في la banque toujours. في البنكه. Oui. خاطب ماشي خاطب معين؟ خاطب. اه خاطب. Oui. او Oui. في الباه اليوم Oui. خطبت. هاكا هكذا دارت له scandale واحد يا وش صح على باش تكباكش مليح. راني bien، راني bien، non non راني bien. البارح كيفاش هذا؟ Non راني bien. البارح اليوم دعوه قلبت. معليش معليش. واش دير روحك عتيقه؟ مراد السؤال الاول، واش يدير واحد متقاعد retraité؟ يلعب les mots croisés. يلعب les mots croisés، الكلمات المتقاطعه. هذو ما يلعبوش، 100 من الناس ما قالوهاش. معليش مراد. يقرا الجورنال. يقرا الجورنال. يقرا الجورنال. اها محمد. ريح en face la télé. يشوف شوف la تلفزيون، يحب يشوف تلفزيون. هذا المتقاعد نهار كامل هو يقابل فيها. لا لا 100 من الناس ما قالوش. خويا موفق. يلعب دومين. يلعب الدومين. هذا المتقاعد يلعب الدومين. يلعب دومين. تفضل. تعرفوا هادو باش يصفقوا عليكم هكذايا. محمد رياض واش يدير واحد متقاعد؟ يستنى باش تلحق نهار تاع la paye باش يروح يجبدها. يدير la chaîne باش يستنى la retraite. لا la retraite. يستنى la retraite ديالو. يستنى la retraite ديالو. لا إشارة واحدة معليش. سعيد واش يدير واحد متقاعد retraité؟ Voyage. يفواياجي، يروح يفواياجي. رياض. يلعب كارطة في القهوة. يلعب كارطة. واحد متقاعد يلعب الكارطة. إشارتين تشاوروا عائلة سطا. مراد واش يدير واحد متقاعد؟ يبريكولي في الدار. يبريكولي في الدار، ها كامل هو يبريكولي، هادي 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 هكذا، هادي خص لا اشارات، ثلاث اشارات. عائلة سطا، اميره، واحد متقاعد، كاش واحد عندكم retraité في الدار؟ Mon père. ابا واش يدير ريح باباك؟ في الدار. يريح في الدار، يحجب. نوال. يلقى خدمة واحدة اخرى. يلقى خدمة واحدة اخرى على ساعده. ساميه. قعد في الجنينه. يقعد في الجنينه. محمد. يستكلف بالقضيان تاع الدار، هو اللي يستكلف هو اللي يستكلف هو اللي يدير بالقضيان. les achats، هو اللي عتيقه، انت اللي تقري، انت اللي Bon, راني décider. entre deux réponses. Soit خمي يروح كيما 100 من الجامع الناس. ولا واش قلت لي محمد؟ هو اللي يدير les achats تاع الدار. Voilà، هو اللي يستكلف ب les achats تاع الدار، هو les يستكلف كورس. هو اللي يقضي في الدار، يستكلف بالقضيان. 100 من الناس واش قالوا؟ السوق. Voilà. 100 من الناس قالوا السوق. دوك نشوفوا واش قالوا البقية. Deuxième يروح المسجد، ثالثة يقعد في الدار كما قالت أميرة، يروح يصيد، وإلا يرقد نهار كامل. وكاين واحد آخر يقلقكم بالواحد، يحوس يعرف عليكم بالحاجة، وقيل باباكم هكذايا سلموا عليه. الآن نجوزوا المرحلة الثانية مع محمد وموفق. تعرفوا؟ ما نعرفوش، درنا درتو، معليش. Connaissance. محمد، طبعا. واش دير انت في الدنيا؟ انا marié، عندي deux enfants. الله يبارك. الله يبارك فيك. وعامل يومي، انا ال domaine تاعي c'est décoration bâtiment. Décoration bâtiment. Bâtiment. صح، واش دير ال bâtiment؟ تسمى décorer. La décoration، tout ce qui concerne la peinture. تسمى تخير les couleurs. Voilà، ندير. واش راك عندك projet، راك على bâtiment؟ لا لا، حنا نخدموا وحدنا هكذا. اه d'accord. Groupe، حنا نخدموا وحدنا. في هذا ça va. Ça va mieux que من داك marché كاين. من داك ما كاش، راك من داك تعرف. ما كان ضرب سنيت انا. C'est normal. موفق، انت دير sport؟ اه. وتقرا؟ Étudiant. شحال في عمرك؟ 23 ans. 23 سنه. الله يبارك. إيه، الله بارك. يسلمك. السؤال الثاني، واش هو اعظم اختراع في تاريخ البشريه؟ Les voitures. السياره. اللي اخترع السيارة يعطيه الصحة يا خويا. السياره، صح، ماشي top اجابه. محمد. Normalement la roue، العجله. العجله، العجله، الروضه، لا لا، هادو 100 من الناس ما قالوش. معليش، تفضل تفضل، بصح راني معاك، هي العجله. واش هو اعظم اختراع في تاريخ البشريه، السي محمد رياض؟ تليفون. تليفون. الله يعطيه الصحة اللي دارنا التليفون، الله يعطيك مني، يعطيه الصحة. سعيد. Oui، طائرة. اه. طائرة. طيارة. طيارة. حتى هو حتى Voilà. طيارة مليحة والله، مليحة طيارة، طائرة. يا سي رياض، واش هو أعظم اختراع في تاريخ البشرية؟ L'ordinateur. L'ordinateur، والله غير مليح l'ordinateur، الحاسوب. يا مراد، راك تشنف. الباخرة. الباخرة، الباخرة. ال bateau. ال bateau، ال bateau، لا لا. موفق، واش هو اعظم اختراع في تاريخ البشريه؟ L'électricité. الكهرباء، تريسيتي، الله غالب. ما تنهضروش بيناتكم. ها محمد رياض. ال micro-ondes. Micro-ondes. زوج اشارات. عائلة سطا تشاوروا. سي سعيد، هيا خويا هيا، حاجة top اجابه مازال ما لقيتوهاش. Top اجابه، اغلبية 100 من الناس في الجزائر العاصمه، في قسنطينه، كم تهضرتوها تهضرتوا، الاشارة جات قبل. اميره. انترنت. اذكر اعظم اختراع في التاريخ. الانترنت. انترنت. نوال. صاروخ. صاروخ، دوك نكملوا هكذا نطيروا. سامية. La même chose. صاروخ. محمد، انا ما على باليش، ما تبعونيش انتوما، كنتوا تبعوا ناس كاع غير انا. عتيقه، محمد ما قلت ليش. الفضاء، الصعود الى الفضاء، لا؟ حبيت المركز. ما على باليش. 100 من الناس واش قالوا؟ عتيقه. شتيها ماشي ساهل. قائد، واش تقولي انت؟ Bon, وحدك. أنا وحدي. بلا ما واش Tout ce qui concerne la médecine. الطب. طب. طيب. Ça veut dire. دوكا الان واش تفاهمي معاه؟ وضحي الاجابة ديالك. واش قررتي؟ أنا اختراع. نقولوا يلا يلا. Le tram, non. هاي. نقول tout ce qui est médecine. طيب. طيب، يعني les هذوك les instruments de médecine. ادوات طبيه. ادوات طبيه. الطب. كاين كهرباء. طيب. الطب، لا ماشي الطب، لا لا. دوك شوف، انا حاير ولا غاني حاير نشوف واش قالوا 100 من الناس في قسنطينه، في الجزائر العاصمه، في بسكه وفي وهران. الانترنت. اميره او اميره، هذه المرة الثانية اللي تعطينا اجابه ملاح، انترنت. ودوك نشوفوا الاجابة السابعه، القمر الصناعي. كانت عندكم، والله كانت عندكم. معليش معليش، 53 52، ما راكمش، راكم كيف كيف. سامية، محمد رياض، يا الله المرحلة الثالثة. سامية، donc jumelles، انت زدتي الاولى ولا هي؟ هي. هي الاولى، هي الكبيرة زعما. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. هذا ما كان. C'est tout, oui. و l'anniversaire ديري 10 minutes موراها 10 دقائق. كيف كيف. ولا كاطو واحد واحد قسموه على زوج. Exactement. Très bien. ومحمد رياض، انت مهندس. باحث. اه oui، باحث، إيه، باحث باحث، مازالوا يحوس. اقعد حوس. ما لقيت والو. ما مازال ما لقى والو، لقى برك الاجابة دوكا محمد رياض، هذا ما كان. وعندك بنيته. Oui. Très bien، على بالي على بالي عندك بنيته عندها عام ونص هكذا. ربي يشدها لك، خرجت السنينات. Oui. Très bien، درتو الخفاف. Oui. اه. نجيب لك. قطعتوا لها وحده على راسها. ما درناهاش. اه oui، كي تقطع خفافه قطع وحده على راسها باش يخفافوا السن. لا لا، خلاص دوكا خرجت تعض، خلاص c'est bon. وكي بنيتا يرشقوا عليها شوية زبيب. السؤال الثاني والثالث والاجابات مضروبين في زوج. وجدي روحك ساميه، محمد رياض. اذكر مكان تقدر توجد فيه حلويات. Boulangerie. Pâtissier. Boulanger. ايه voilà. Boulangerie. Boulanger, pâtissier، مخبزه حلويات. تفضل نوال، قولي لي وين تقدري تلقاي حلويات؟ في الدار. في الدار، في الدار، وين في الدار؟ وضحي. في الكوزينه. في الكوزينه، الكاطو في الكوزينه، في المطبخ. 100 من الناس قالوا في الكوزينه. اميره. في العرس. في عرس يسربوا، دوكا يبدوا البوايط، هاك حقك وروح. عتيقه. Supermarché. Supermarché، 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 مليحه، في supérette فرحانة بروحها. محمد. مناسبة. ها يا محمد، اذكر مكان تقدر توجد فيه الحلويات. مناسبة. مناسبه، اشارة واحده. سامية ولات لك. Oui. خمي، يلا يلا ساميه. ها مكان مضرب، مكان نوجد فيه. ايا يا زوج اشارات، عائلة قارة تشاوروا. نوال، هيا نوال، وين نلقاو هاد الحلوه؟ عند اللي تخدم الحلوه. عند حلواجيه. آه. حلوة عند حلواجيه، زعما قالوا حلوة عند حلواجيه. لا ما عجبتني، مليحه، 100 من الناس ما قالوهاش. رياض، وين تلقى هاد الحلوه؟ القهوة. في القهوه. Anniversaire. Mille-feuille. هذيك هي. Anniversaire سعيد. محمد رياض. Anniversaire. Anniversaire، عيد ميلاد. ميلاد. موفق. كاش réception هكا. Réception. مراد، انت décidé. Anniversaire. Anniversaire، 152 نقطة. هاك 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 هاك. آه. واش قالوا هادوما تحت سر الاب إيه. هي شوفوا، يعني بيناتنا انا ما خممتلاش، بصح صح زمان كانوا يديروا الحلوة يحطوها تحت السرير باش تبرد والدراري ما يروحوش. صح زمان، وفي الفريغو تلقى كي تشري كاطو تحطوه في الفريغو باش ما يدورش، surtout اللي فيه la crème. معليش، 102 205 نقاط 52، كلش دوكا يقدر يتقلب. سعيد. نوال، المرحلة الأخيرة. نواكم ملاح، ça va، تنفستي، c'est bon. 205. بصح لو كان سعيد وعائلة قارة يمدوا إجابات تقدروا كلشي يتقلب. كلش يتقلب الآن. واش تخدمي نوال؟ نقرا. واش تقراي؟ Froid cryogénie à l'USTHB. استنى استنى، le froid و Cryogénie. واش معناها؟ Tout ce qui est gaz. في الغاز. تخدمي في الغاز، ça va الغاز؟ Ça va. خرج عليك. سعيد، نتايا؟ Ingénieur en statistique et économie appliquée. هو ingénieur وتخدم. Oui. Très bien. متزوج؟ لا، non. خاطب؟ Non plus. معين؟ مازال. ما زال في طور الإجابة. مضروبة في ثلاثة. واش هو، وجدوا روحكم، الشيء اللي كل ما نكبر نزيد نتقلق عليه؟ واش هو الشيء اللي كل ما نكبر نزيد نتقلق عليه؟ Les parents. الآباء، كل ما نكبر نتقلق على موالية. لا. نوال؟ العمر. العمر. كل ما نكبر نتقلق على عمري. لا. شكون واجب الاول؟ انت سعيد، اما لا ايا رياض. واش هو الشيء اللي كل ما نكبر نزيد نتقلق عليه؟ الصحة. الصحة، كل ما نكبر نخاف على صحتي. مليحة، تفضلي يا مراد. كل ما نكبر، ردوا بالكم، تهضروا إشارة يجيكم آخر. كل ما نكبر نزيد نتقلق عليها، وشنو هو؟ الأبناء. على ولادي، كل ما نكبر نتقلق ونخمم على ولادي. مليحة، راكم من تحت للفوق. موفق. نتقلق على la vue تاعي. على النظر، la vue، النظر. صح. لا لا، إشارة واحدة. عائلة السطا، محمد رياض. La retraite. La retraite، نخمم على la retraite. زوج إشارات، عائلة سطا تشاوروا. سعيد. الصحة، الأولاد. واش هو الشيء اللي كل ما نكبر نزيد نتقلق عليه؟ كل ما نكبر نتقلق عليه، نكبر في العمر bien sûr. ايا سعيد، اشارة واحده، يلا. ايا يا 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 69 نقطه. عباك خاطر تهضرتوا، على بها بعثت 5 ثواني من قبل. اميره، واش هو الشيء اللي كل ما نكبر نتقلق عليه؟ L'avenir. خمم في l'avenir، هي من الصغر نبداو نخمم في l'avenir. نوال؟ باليش. ما على بالكش، مازال ما كبرتيش، وعلاش تخممي روحك؟ ساميه؟ محمد. على القوة، القوة. القوة. الإنسان يكون قوي. عتيقة، 205 نقاط، 69. انا عندي يعني deux réponses تاعي انايا، هي الخدمه. على الخدمة. و نكبر على الخدمه. Alors واش فهمتوا؟ ونقولوا على العقوبه، l'avenir. خمم على العقوبه، l'avenir، العقوبه، العقوبه، عقوبه المستقبل، العقوبة المرة الجاية. عائلة دوك نمدوا الإجابات. الإجابات هو الزواج، اللي كبر ومازال ما تزوج ويخمم على الموت، يخمم على الكبر. يا خويا انتوما ربحتوا 3 ملايين وشحال و520 ألف. نقول لكم Merci beaucoup. ميرسي، يعطيكم الصحة. صحة. معليش، العقوبة مرة واحدة، هذه العقوبة عمركم ما حتنساوها. Merci، voilà، merci beaucoup. نقول لكم احنا نتلاقاو مور الإشهار. عند موبيليس مع étoile 600 dièse والعروض أول لمبتسم. إذا عبأت 100 دينار ستتحصل على 300 دينار رصيد، وبتعبئة 500 دينار تتحصل على 2500 دينار. وإذا عبأت 2000 دينار ستتحصل على 7000 دينار رصيد نحو كل الشبكات. موبيليس، أينما كنتم. مرحبا بكم من جديد، ومرحبا بعائلة سطا اللي تحصلت على 376 نقطة مضروبين في 100 يولوا 3,760,000. بصح انتم جيتوا باش تربحوا 100 المليون هدية من طرف موبيليس. لازم لكم 200 نقطة ولازم لكم 5 top إجابات، واحدة 10 ملايين، 3 30 مليون، 5 100 مليون. شكون راح يلعب معنا؟ أنا. عتيقة أميرة. وأميرة. إيه زعما خاطش زعما سلكتها. تفضلي تفضلي، شكون يقعد؟ تفضلي يا أميرة، تفضلي. ها؟ هي تقعد وأنا. هي تقعد، تفضلي روحي سمعي الموسيقى، دوك يعطوك ال casque. تفضلي يا أميرة. سلكتيها ليك، j'espère حد تسلكيها هنايا sinon ياكلوك، أنا نقول لك. إن شاء الله. عندك 20 ثانية، 5 أسئلة. إلا حصلتي في حدا قولي لي نجوز، هكذا باش ما نضيعوش الوقت. راكي واجدة؟ C'est bon؟ هيا بالرباح. طب واش تقدر تلقى في جيب المئزر تاع التلميذ؟ ستيلو. اذكر شيء تشريه يا لو كان قديم. Passe. واش تشري كل ما تخرج تقضي؟ فاكهة. واش نديرو في محطة البنزين؟ عمرو l'essence. واش من حيوان يعيش في افريقيا؟ Passe. اذكر شيء تشريه يا لو كان قديم. معليش دوك نشوفوا الاجابات يا لاله اميره. واش تقدر تلقى في جيب المئزر تاع التلميذ؟ واش قلتي لي؟ ستيلو. ان شاء الله ما يطلقش هذاك stylo، sinon يما دير فيه ساعدو في يدو. 13%. اذكر شيء تشريه يا لو كان قديم. علاش ما واجبتيش؟ واش صرالك؟ ما تحبيش شي حاجة قديمة؟ Si. هاي لك حاجة قديمة. واش تشري كل ما تخرج تقضي؟ واش قلتي لي؟ Les fruits. الفاكهة. كل ما نخرج نشري الفاكهة. شهاي هكذا. واش نديرو في محطة البنزين؟ واش قلتي لي؟ نعمرو l'essence. نعمرو l'essence، نعمرو l'essence. Top إجابة واحدة. عندك 10 مليون إلى لحقتوا ل 200 نقطة. واش من حيوان يعيش في افريقيا؟ واش قلتي لي؟ ما قلتش. قلتي حاجة. ها؟ هكذا قولي لي حاجة، ما عندك والو. ها؟ L'éléphant. L'éléphant، الفيل. روحي شوفي لهيك، روحي روحي روحي. عتيقة، عتيقة تفضلي. عتيقة كانت بالنواظر غايصة. مرحبا بك عتيقة. بلاكي ها؟ طالون. جوزي لهنا لهنا تفضلي. D'accord. باكي تزلقي انا خفت. Non, pas du tout. J'ai l'habitude. اه موالفه. Ouais. Bon عندك الخدمة. C'est pas vrai. والله غير عندك بالك ما تقزيش فيها، واش راكي تحوسي زعما كاش ما تلقاي. 25 ثانية، 5 اسئلة، الا عطيتي نفس الاجابة تسمعي هذه الاشارة ماذا بك؟ شحال دارت هي؟ كيفاش؟ شحال دارت هي les points؟ شحال دارت النقاط؟ 70 الفوق، جاب ربي ها هكذا 70 الفوق هكذا. D'accord. وعندها top اجابه واحدة هذه. C'est déjà bien. قلت لك قولي لي نجوز باش ما نضيعوش الوقت. C'est bon عتيقه؟ هيا بربح ان شاء الله. طب واش تقدر تلقى في جيب المئزر تاع التلميذ؟ مبرات. اذكر شيء تشريه يا لو كان قديم. بقراج. واش تشري كل ما تخرج تقضي؟ بطاطا. واش نديرو في محطة البنزين؟ نعمرو l'essence. نشرو اسمو هذاك الزيت. واش من حيوان يعيش في افريقيا؟ الجمل ولا الفيناك ولا bon. دوك نشوفوا الاجابات. واش تقدر تلقى في جيب المئزر تاع التلميذ؟ واش قلتي لي؟ مبرات. مبرات. نعم. مبرة، شحال راح تجيب لك هذه المبرة؟ Zéro. Top إجابة هي الطباشير. طباشير، oui طباشير. معليش، اذكر شيء تشريه يا لو كان قديم. تحبيش حاجة قديمة؟ Non, j'ai cru l'antiquité. L'antiquité؟ Oui. واش قلتي؟ قلت بقراج. بقراج. تاع بكري. لا. Bon. معليش، أحسن إجابة سيارة، تقدر تشري سيارة voiture d'occasion، معليش. واش تشري كل ما تخرج تقضي؟ بطاطا. واش قلتي؟ البطاطا. بطاطا. مزيان. البطاطا 20%. Top إجابة الخبز. الخبز ولا الحليب. كل دقيقة يشرو، ها زيد باكيطة، ها خص ده، parce que الخبز يعمر الكرش ما لو كان ما كاش بزاف. Oui. واش نديرو في محطة البنزين؟ Top إجابة. الزيت. تعبئة البنزين. قلت هي قلت الزيت. لي الزيت ما vidange. Vidange. Tout ça. دوك نشوفوا شحال تجيب لك. واش من حيوان يعيش في افريقيا؟ Bon هي كاين بزاف على كل حال. انت واش قلتي لي؟ الفيل ولا lion، mais انا قلت الجمل. Bon. قلتي لي الجمل. C'est دوك نشوفوا الجمل شحال الجمل. الجمال. Zéro, non. 7%. Top إجابة هو الأسد. أسد. سبع. إيه، هي سبع. Top Voilà. Top إجابة. معليش، واش نقدر نقول لكم؟ عائلة سطا، مرحبا بكم المرة الثانية إلى حبيتوا. ربحتوا 3 ملايين 760 ألف. عتيقة أنت هي اللي تقري مع محمد، نوال، أميرة وسامية. تولوا ولا ما تولوش؟ Bien sûr. إما لا ولوا، ولوا، الله يفارقنا بلادكم حاصل يا بالعاد. ولوا.